नाम बताओ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ज़िया रहमान खान। ज़िया रहमान खान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. जी दूसरा सवाल। قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. तीसरा सवाल लीजिए बाबू। यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़ा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال
صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ठीक है माशाल्लाह जाइए صدق الله العظيم السلام नाम बताओ बाबा मोहम्मद शोएब किस नंबर पे है 19 मोहम्मद शुएब 19 नंबर इस नंबर है أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا لم نك من المصلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم الشفاعة الشافعين छस पढ़ो दोबारा पढ़िए फिर से पढ़िए फमा तनफा فما تنفعهم الشفاعة फिर से पढ़िए साफ فما تنفعهم شفاعة الشافعين وما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فروت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحف منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة दूसरा सवाल ये दूसरा सवाल कल्ला इन्ना खलक़नाहुम मिम्मा यअलमून أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراء كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون तीसरा सवाल लो बाबू फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والضرائر فما له ضرائر दोबारा पढ़िए यखरुजु मिन बैनि الصلب يخرج من بين الصلب والضرائر فما
الترائب फिर दोबारा पढ़िए अखरुज मिन बैन सुल्बे يخرج من بين الصلب والترائب فما له من इन्नहु अला रजइही إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ठीक है माशाल्लाह जाइए السلام क्या नाम है السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقول رسول كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين दूसरा सवाल सुनिए आप. दूसरा सवाल लीजिए وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة बैठा जाइए तीसरा सवाल लीजिए बाबू إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا ठीक है बाबू जाइए माशाल्लाह السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكأسا دهاقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. دوسرا سوال लीजिए وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. तीसरा सवाल लो बाबू أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيطمع كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا. ठीक है माशाअल्लाह जाइए. अस्सलाम इस डब्बे से सवाल निकालो. अब्दुल ठीक है ना 35 नंबर पहला सवाल लीजिए बाबू قالوا لم نك من المصلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما
شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ दूसरा सवाल लीजिए बाबू दूसरा सवाल जी दूसरा सवाल पढ़िए फला उक़सिमु बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिबि इन्ना लक़ादिरून أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث ذراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون فلينظر الإنسان مما خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر जाइए السلام عليكم ورحمة الله وبركاته नाम क्या है दिलशाद दिया दिलशाद जिया 37 नंबर पहला सवाल लीजिए बाबू वअम्मा मन बखिल वस्तगना أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأما من بخل واستغنى فكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما दूसरा सवाल लो बाबू दूसरा सवाल पढ़िए सूरह इंशिकाक शुरू से पढ़िए بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحكت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحكت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا तीसरा सवाल लो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بما في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا ठीक है जाओ बाबू माशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि डब्बे से निकालो बाबू साहब क्या नाम क्या नाम है कोई गायब नहीं है इसमें अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह पहला सवाल लो बाबू إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال दूसरा सवाल लीजिए बाबू दूसरा सवाल सुनिए इन्ना नखाफु मिन रब्बिना यौमन अबूसन कमतरीरा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا فلما رأوها قالوا إنا لضالون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون السلام عليكم ورحمة الله क्या नाम है बाबू अबू माज खान अबू मास मुआद होगा चलिए बिस्मिल्लाह पहला सवाल लीजिए إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين أجرموا كانوا من الذين أوتوا الكتاب إن الذين أجرموا كانوا صحيح है पढ़ो إن الذين أجرموا كانوا من الذين أوتوا آمنوا يضحكون كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون दोबारा पढ़ो وإذا رأوهم قالوا إنا إن هؤلاء لضالون بل نحن محرومون नहीं दूसरा सवाल लीजिए जी सूरह कलम पढ़िए शुरू से أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين إنه فكر وقدر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم بصر पढ़िए ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر ठीक बारक अल्लाह जी सही السلام عليكم